مرحبا بكم في قناتي الخاصة بالعقارات. لا تنسوا لايك والاشتراك وضغط على الجرس ليصلكم كل جديد. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تبارك الله على خوتي خواتاتي، تبارك الله عليكم، أهلا وسهلا بكم في قناة العقارات طنجة، ومرحبا بكم وألف مرحبا. مرحبا بالناس ديال الوطن وخارج الوطن أينما ما كانوا، تبارك الله عليكم وكنحييكم على المجهودات ديالكم. اليوم جبرتوني ان شاء الله كنتواجد في طنجة البلية، جبتكم واحد الشقة غزالة غزالة، شقة جوج الواجهات، بحال اللي شفت كاين l'ascenseur، بحال اللي شفتو في الدخلة ديال العمارة، يعني ديال الباب. سمحوا لي بديتكم بهذا دوتشا والطواليت، الدوتشا والطواليت. وغادي نمشي لكم بيت النعاس، هو هذا والدوتشا والطواليت ديالو. بيت النعاس تبارك الله غزال ما شاء الله، الله يبارك. بلاكارات ديالو. هاد الشقق هادو جاهزين للتسليم، يعني باقي لهم تقريبا واحد شهر ماشي كامل، شهر كاع نديرو حنا شهر، كلشي واجد، كلشي مزيان، كلشي دايز، كليمة دايزة، كلشي تبارك الله ما شاء الله، الله يبارك. هادي واحد الصالة تبارك الله غزالة، نتمناوها أي واحد، غزالة ما شاء الله، الله يبارك. هاد الشقة جات عندها جوج الواجهات، الشقة الروعة. هاد الشقة تبارك الله بحال اللي قلت لكم فيها 115 ديال المتر، 115 المتر. الناس اللي كيشاهدوا الفيديو ديالي يعملوا لايك ويبارطاجيو الفيديو مع احبابكم وصحابكم واللي عزيز عليكم، ونتمنوا الخير للجميع. ديما ديما نتمنوا الخير للجميع ان شاء الله، والله يوفق الجميع يا ربي. بحال اللي قلت لكم صالة، 3 ديال البيوت ديال النعاس، 2 ديال الحمامات، كوزينة تبارك الله عندها الإطلالة جات تبارك الله، شوكة، 2 ديال الفرشادات ما شاء الله، الله يبارك ويزيد في ذلك. هذا بيت النعاس الثاني، بيت النعاس الثاني هو هذا، فيه بلاكارات ديالو. هذا هو البيت، ها هو على الإطلال على الشارع. هذا بيت النعاس عنده 2 بلاكارات، بلاكارة في الدخلة ديال الباب وبلاكارات آخرين الجهة ديال بيت النعاس. تبارك الله ما شاء الله، الله يبارك ويزيد في ذلك يا رب. غادي نقول لكم اخوتي ما باقيش، يعني علاش ما بقيتش نصور الدخله ديال العماره ونرسل الفيديوهات لشي واحد ونقول اي واحد فين جات، لان كاين واحد السيده كانت كتواصل معايا، مع واحد السيده كانت كتواصل معايا بلا ذكر الاسم ديالها. المهم يا تقدر تسمع الاوديو، تسمعني الى شاهدت الفيديو ديالي. هذه الدوتشا والطواليت بيت النعاس. تواصلت معايا، بقات كتواصل معايا وصيفط لها الفيديو، شافت الفيديو قالت لي هاد الشقه فين جات، قلت لها بلاصه فلانيه فين جات، فين جات بلاصه، قالت لي كذا الثمن، قلت لها كذا قدا. بقات كتواصل معايا، قلت لها المهم اللي تجي اتصل بيا نديك لعند السيد. جات بلا بيا، مشات لعندهم، طلعت الطاق مشات للبيرو. قلت لها الله يا علاش زعما حرمتينا مع هذا الرزيق ديالنا، ديتينا زعما كون واخا تمشي بوحدك مشي لعندهم قول لهم ودينا من طرف فلان باش هما كيعرفوك، غادي يعطيني واحد النصيب ديالي، علاش غادي تحرمني من داك الرزيق ديالي؟ ايوا دابا اللي بغى شي حاجه او لا بغى المكان يتواصل معايا، نديه حتى للبارتما ويشوفها من الداخل، سواء جديده ولا قديمه. مرحبا والف مرحبا، على راسي ولا عيني. هذه هي البارتما، الشقه بحال اللي قلت لكم اخوتي 115 المتر، فيها 3 د الغرف ديال النوم. هذه كوزينه لاله مولاتي تبارك الله ما شاء الله. شوفوا الكوزينه كيفاش عامله، الكوزينه غزاله، فيها الفران، فيها لاهوت، فيها البوطه، مزمار ديال البوطه، كاين الموطع ديال لابادورا هنا، الموطع ديال النبيره. تبارك الله الشقة بحال اللي قلت لكم اخوتي غزالة، والله الا الشقة غزالة ما شاء الله، البيبان واعرين، كلشي مزيان. كاين الموطع ديال الشوفو ديال السخان، ها هو الطواليت والدوتشا. وغادي نقول لكم الثمن ديالها، ومن بعد غادي نقول لكم ال métrage. كاين métrage تبارك الله من 70 المتر، 71 الى 115 المتر. مرحبا والف مرحبا. وغادي ننزل لكم واحد الفيديو شورت فيه 70 المتر، 71 تبارك الله، وغادي تشوفوا الجميع. اللي بغى شي حاجة مرحبا يتواصل معايا، سواء شي حاجة العقار جديد، سواء قديم، سواء اقتصادي. مرحبا والف مرحبا، حنا في الخدمة الجامع. شوفوا تبارك الله على جمالية فهاد الصالة غزالة ما شاء الله، الله يبارك ويزيد في ذلك يا ربي. بحال اللي قلت لكم، جوج ديال الواجهات، كاين l'ascenseur ات تبارك الله. الصغارين غادي نقول لكم الثمن ديالهم باش كيبداو، والكبارين جوج الواجهات باش كيبداو. هذه الثمن ديالها عندها جوج فرشادات، كتبدا اخر الثمن اللي كيقول مولاها مهم 16,000 درهم وفيها المفاهمة، 16,000 درهم وفيها المفاهمة المتر. هذه 16,000 درهم وفيها المفاهمة، يعني 115 المتر، 115 المتر، 16,000 درهم وفيها المفاهمة للمتر. ياخرين 70 المتر كيبقاو ب14,000 درهم للمتر، ولكن على حساب الشوفة. دائما ملي تسمعوا الأثمنة كاين واحد الفرق، عرف كاين وحدة كل حاجة كتختلف عليها، حتى في الإطلالة، في الشوفة، في الواجهات، جوج الواجهات، يعني واجهة واحدة. ما بقى لي الا نقول لكم تبارك الله عليكم، تبارك الله على الناس ديال الوطن وخارج الوطن أينما كانوا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللي بغى شي حاجة يتواصل معايا على النمرة ديالي. غدا ان شاء الله ربي غادي ننزلكم شي حاجة في ايبريا. مرحبا بكم. سمحوا لي على l'ascenseur وكاين الدروج، سمحوا لي تعطلت عليكم شويه، كان شوية مع هاد الحرارة.